خدام تلبية رغبات الجمهور. 7 سنين فرقه من الهواة ولات اليوم حاضره في القسم الوطني الاول المحترفين، فرقه اللي عطات المنتخبات الوطنية الدراري صغار اللي هما من المشاهير الكره القدم المغربية اليوم، بحال الوادي، بحال الانوار، بحال la liste elle est grande، فهمتني؟ ولكن اهم حاجة شنو هي؟ اهم حاجة هي بان الوقت اللي الجمهور قال لي ارحل ما تعطاش. يعني غنديروا جمع عام استثنائي سي؟ c'est normal، c'est normal. وهذا القرار جا عندنا غضب ولا جيتي ولا فكرتي فيه مزيان ولا؟ لا، هذه تلبيه طلبات الجمهور، فهمتني؟ امتى نتوقعوا الجمعية العمومية ديال السي؟ غتكون في اقرب وقت ممكن، الوقت اللي ال commissaire aux comptes يصدق على les comptes، ça va être 20 jours، un mois. غنرجعوا لهذا النقاش من بعد، لان انا تعرف سي عبد الرزاق السبتي يقدر يبقى معنا. سي عبد الرزاق، باش نشوفوا عزيز العامري واش سمع التدخل ديالك. سي عزيز، سمعتي التدخل ديال السي عبد الرزاق السبتي؟ سي عزيز، سي عزيز. oui، كنسمع. واش سمعتي التدخل ديال السي عبد الرزاق السبتي؟ سمعت غير فاش هضر على الاستقالة ديالو. لا، من غير الاستقاله، فهو قال بالنسبة له انت هو بالنسبة له انت احسن مدرب واحسن tacticien شاف في حياته في المغرب. هذا قال كان شهادة حق بالنسبة له قبل ما يدخل ويعطينا الخبر ديال الاستقالة ديالو. هذه كانت شهادة حق في شخصك. هذا هو علاش بالضبط. كنشكر السي عبد الرزاق وراه زاولت معاه واحد شويه.